24 25 كم يخدموا لداخل. هذا ال secteur تاع اصلان كاع راهم يخدموا لداخل. وهذو les bâtiments الله اعلم 100 ولا 101 ولا ما على بالي، راهم على finition تاع الصبيغه. Ça veut dire حاب يقول وجدوا quatrième tranche. انا جاب لي ربي quatrième tranche رانا mars avril mai. Quatrième tranche الله اعلم الجهة هذه وجهة 49 46 49 الله اعلم avril mai. Alors نعطيكم الصحة، وجدوا الدراهم officiel normalement، normalement officiel avril mai quatrième tranche. Première livraison normalement في juin. Programme راهو داير هكذا ولا ما بدلوش، يعني راهو ال programme راهو هكذا pour l'instant، programme راهو هكذا ماي جوان 18 مع الصبيغه. هاي ديك بلاصة ولا التواقي والبيبان. تسمى ال secteur هذا complètement نقدروا نقولوا بلي c'est bon. ال secteur هذا كاع اللي راهم يسقسوا على les bâtiments هذو، انا الله اعلم هذو راهم على ال première livraison. انا ما بقالهاش بزاف. انا la majorité هذو اللي راهم هنايا كاع يتيك ندار فيهم ال plâtre ونص كبير، ندار فيه la dalle de sol. بقات حاجة قليله كيما ال 24 وال 25 وال 20 وال 21 déjà داروا لها هذوك يسموها هذوك la chape تاع ال ciment هذوك اللي قبل la dalle de sol. هذه الله اعلم 100 الله ما على بالي نوامر هذو تاعهم، انا الله غالب ما نقدرش نحفظهم كاع. هذه normalement 100 101 الله اعلم. يعني خدمة كاينة شابة، راهم يخدموا ça va très bien. تبعتنا غبار يا الاخر. قريب قلتهم لك. جابوا لكم النخل. هذو لي مور 18 و 19 هما على chape. ال secteur هذا c'est bon، ال secteur هذا كاع c'est bon. تواقي والبيبان 18 و 19. التجمع. داركم داروا لها التواقي والبيبان وداروا لكم pavé تاع تريطوار. هو ما شاء الله. 73 74. خلاص ما بقالكمش، وجدوا القش. هم les regards هم قريب يلحقوا 82 83 ويدخلوا ل 14 15 28 29. وهادو ما الصح كي ندارو هادو خلاص من بعد هاتيك تولي غير remplir باك غطي باك، هادو غير يتغرسوا في الارض c'est bon. السلام عليكم، يبداو يخدموا الطريق. هنا la charpe c'est bon، ما بقاتش حاجة كبيرة. عليكم.